قد انا بحب بالمر وبعشقه وبطبل له وافضل لاعب بالعالم، بس يا اخي ما فيني اقول هيدا اللاعب حيصير كابتن من هون رايح. هيدا اللاعب مستحيل يصير قائد لتشيلسي من هون رايح، مستحيل هيدا. يا جماعة شوفوا قدامكم المشكل اللي صار بين تشيلسي ونوتنغهام، كل الفريق هجم على بعض، يضربوا بعض ويشتموا بعض، الا بالمر هرب يا معلم وقعد. فضحتنا يا بالمر، اللهم نصبرتك يا بالمر. وانا عم بقول شو بسموه كولد بالمر. بس يا جماعة حطوا حالكم محل بالمر، هيدي يا معلم شيل مسح، حطوا حالكم محل بالمر، لانه انتو وانا والكل واقف بهيك وقفه. رفقاتك يصير مع مشكلة ضد عالم مدري مين، انت بتكون مثل بالمر ولا بتتحرك؟ يا رجل كل الفريق خارب ام الدنيا، وحتى المدرب على الارض، مدربنا على الارض. بالمر relax يا معلم.